السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. اليوم بغيت نشارك معكم التقضية اللي خديت ديال على حساب 15 يوم. يعني كاين بعض الاشياء اللي غادي ياخذوا لي حتى لشهر، يعني بحال المعلبات والزيت، يعني هادوك ما غاديش يعني نستهلكوهم. وهنايا يعني هاد التقضية هادي خديتها على 2 ديال المرات، لانه كان واحد الكود برومو ديال كارفور وقلت نستغلو كود برومو ديال 20 اورو. وهنايا غادي نبدي نشارك معكم هاد التقضيه هادي. دو بوفغون كونجلي كيكون مقطع هكا. هنا كذلك خديت هاد اللوبيا شعره. هنا خديت خيزو. وهنايا عندي مطيشه. هنا عندي هذا كيوي، هذا اللي كيكون اللون ديالو صفر. وهنا عندي كيوي عادي. هنا عندي خديت البنان. خديت كذلك هذا البعويد. خديت البرقوق، التفاح. هنايا عندي البنان. وهنا كاين العنب. وهنا عندي البعويد العادي. هنا عندي هذا النافيل هذا. وهنا عندي الجين ديال العسل. وهنايا خديت يعني الحوايج اللي ما كيخسروش، يعني درت بهم ستوك. هنا خديت الخل. وهنايا خديت 6 ديال القراعي ديال الزيت، 6 يطرو. وهنايا خديت الزيت ديال القلي. وهنا خديت هاد الذره اللي كان فيه يعني البرومو، تشري زوج يعطوك الثالث غراتوي. وهنا خديت هاد لي بواط دو شامبينيون. يعني قلت مادام عندي هذاك لو كود برومو ديال 20 اورو، قلت نغتنم الفرصه ونشري الحوايج اللي ما يخسروش. اما بالنسبه لمواد التنظيف، انا هنايا خديت اغيال اللي كان فيه حتى هو البرومو، تشري زوج وثلاثه يعطوه لك باطل. وخديت هاد الشامبوان اللي كان حتى هو فيه البرومو. وخديت هذا ديال اللي كيقلع الكالكير. وهنايا بالنسبه للمواد يعني لي فري، هنا خديت الفرomاج روكفور. وخديت هذا لي بابي بير الفرomاج ديال هكا الدراري الصغار. خديت هاد اكتيفيا. خديت لو فرomاج كامونبير. وخديت هاد الزبده هادي الفرomاج كامونبير، حتى هو كان دايرين فيه برومو. كل مهم هادو كاملين هنا كانوا دايرين فيهم لي برومو. حتى هاد الكيندر بانغوي. وهاد الياغورت هذا يعني تشري واحد وزاوج يعطيوك 60% ناقص الثمن ديالو. وهاد لي كومبوت هادو كيعطوك 20% يردوها لك في لاكارت ديال كارفور. وكاين هاد يوب اللي حتى هو كان بروموسيون. وهنايا عندنا المسائل ديال الفطور ديال الصباح وهكا والشوكولات. هنايا خديت هاد لو بان دومي. ونصحكم انكم تبقاو تشريو هاد لي مارك بيو في لي بان دومي، حيت ما فيهمش الكول، كيكون فيهم الفينيغر دو سيدر. دابا بقيت انا نشري غير هادو، حيت الاغلبيه ديال الماركات الاخرين فيهم الكول. وخديت هنايا هاد لو بتي بور هكا. وخديت كذلك هذا. وهنايا خديت هاد لي بيبيتو شوكولا اللي كانوا دايرين فيهم حتى هما الصولت هادي. وهنايا عندي هاد لي باولي اللي حتى هما ما فيهمش الكول. هاد الماركه هادي ما فيهاش الكول. كاين لي باولي وكاين لي بتي بان شوكولا. وهنايا كاين الشوكولات فيغيرو روشي اللي كانوا دايرين فيها حتى هي البرومو، تشري وحده والثانيه عليها 60%.
وهنايا خديت الماء وخديت كذلك الحليب. والجزء ديالنا ديال لي كورس انتهى، وغادي نتلاقاو من بعد باش نشارك معكم الجزء الثاني. كما كان سبق لي قلت لكم في البدايه تاع الفيديو، هاد لي كورس هادو يعني درتهم على جوج ديال المراحل، لانه كان عندي جوج ديال لي كود برومو ديال كارفور وبغيت نستغلهم، حيت التوتال غادي يعطيني 40 اورو اللي ناقصه في لي كورس ديالي، يعني واحد المبلغ اللي هو مهم. ولهذا يعني ننصحكم انكم تيليشارجيو لابليكاسيون ديالو وتبقاو ديروا هكا كارفور درايف، يعني ملي كتبقاو تشريو معاهم كيبقاو كل مره يصيفطوا لكم هكا دي كود برومو اللي تستغلوهم. وهنايا غادي نتلاقاو في الجزء الثاني ديال المصروف. كما كان سبق لي قلتها لكم يعني في الجزء الاول، هذا المصروف هذا ديال الشهر انا هنا خديته على زوج ديال المرات باش يعني نغتنم هذيك الفرصه ديال لي برومو اللي كاينين في كارفور، لانهم كيصيفطوا دي كود برومو مين كتبقى تشري عليهم في لو درايف كيبقاو يصيفطوا لكم هكا دي كود برومو فيهم 20 اورو او 10 اورو ولا 15، يعني على حسب هما وشنو كيصيفطوا كل شهر. وانايا هاد الشهر هذا كانوا عندي جوج ديال لي كود برومو، واحد تشري 120 اورو يعني نقصوا لك 20 اورو يعني تخلص 100 اورو، والثاني انك تشري 80 اورو وينقصوا لك 20 اورو يعني غادي تولي لك 60 اورو يعني. وبزياده على هذه كاين حتى هذوك الفلوس اللي غادي يوليو لك في لاكارت. انا هنايا ولات لي 15 اورو اللي ولات لي في لاكارت، كنت درت 120 اورو زائد 80 اورو، ولكن انا خلصت 160 اورو وربحت 15 اورو على لاكارت، يعني نقام لي هاد المصروف ديال الشهر، يعني نقام لي جد رخيص. وهذيك الفلوس اللي كيردوا لي كنبقى نولي عندهم ونشري بهم هكا بحال لي فخوي غادي يخسروا ضروري ما نعاودو نشريو، وعاود بحال الياغورت حتى هما ضروري ما نوليو عاود نشريو. وهنايا غادي نشارك معكم شنو خديت في هذا الجزء الثاني ديال المصروف. هنا عندي هذا الحليب هذا اللي كيكون بشكلاط، كنشري واحد ويعطيوك الثاني ناقص 60%، ولهذا خديت زوج. خديت كذلك لا كريم ليكيد اللي كتكون هكا يعني نتاع ريجيم، يكون فيها 12% فقط ديال المواد الدهنيه. هنايا خديت الشكلاط، خديت لو بولان، خديت الشكلاط الاسود والشكلاط بالحليب. خديت هنايا هاد لي ساشي ديال البيستاش، خديت الكونفيتور ديال لابريكو للصباح. خديت هاد القوقاو ديال كيكون فيه لوغو ديال بابريكا. خديت هاد لي بان اون شوكولا، خديتهم للصباح يعني هكا مره في الصباح، ماشي ديال يوميا ولكن مره في الصباح. وكذلك زدت من لو بان دومي، خديت زوج. كما لاحظتوا معايا في الجزء الاول كنت ديجا خديت واحد البان دومي، وهنايا خديت الثاني لانه صراحه زين بزاف. هذا البان دومي غادي تلاحظوا يعني انه حتى في المذاق ديالو زين مختلف على الاخرين ديال لي بان دومي. هنايا خديت كومبوت بون فريز، خديت كذلك بتي سويس، خديت هاد لا كريم كراميل لا بون مامون، حتى هما لي زانغريديون ديالها كيعجبوني يعني كيكونوا طبيعيين. هنا كما كتلاحظوا يعني فيها الحليب، فيها لا كريم، فيها الكراميل، يعني الكراميل حتى هي طبيعيه ما فيهاش ملونات، ولا فيها السكر والماء والنشا. كاين فيها يعني الصفر ديال البيض اللي كيكون طبيعي، وكذلك فيها البيض كامل طبيعي. ننصحكم انكم تجربوا هاد لا مارك، حتى لا موس والشوكولا ديالهم ما فيهاش الجيلاتين. وهنايا خديت كذلك لو فرomاج رابي، خديت الزبده، زدت وحده اخرى. هنايا خديت هذا الفرماج هذا اللي كسبق لي وشاركته معكم، قلت لكم انه يعني زين بزاف، جربوه الا كنتو باقي عاد ما جربتوه. وخديت هاد المارغرين هذه، حتى هذه راه مكتوبه فيها 100% فيجيتال. حديو راسكم بهاد المارغرين حيت كيكونوا شي وحدين اللي فيهم يعني الدهون حيوانيه، ولهذا يعني اختاروا دائما اللي كتكون فيها 100% نباتيه. خديت قابصه ديال الرز. هنايا خديت الحك ديال المطيشه،
هذا ماشي لاصوص طوماط، ولكن هذه يعني الطوماط، هذه طماطم مرقده يعني اللي كنستعملوها في الصلصات. وهنايا خديت الزيتون دائما من كنشريه من كارفور حيت كيعجبني يعني المذاق ديالو كيكون زين بزاف. هنا خديت هاد لي بات هادو اللي غادي نشارك معكم ان شاء الله الطريقه ديالها في القريب. وهنايا خديت السكر البني، هنايا خديت البيض، خديت الشوكولاط الابيض مع الشوكولاط والشوكولاط الاسود، ان شاء الله بغيت ندير به الحلوه ديال الرخامه. وهنايا عندي ديت الغوشارج ديال الصابون ديال اليدين. وهنايا عندي البابي سوبالون، وهنايا عندي بابي تواليت. وهنا بالنسبه للمواد كونجولي خديت هاد لا كلاص ديال سنيكرز اللي كان فيه تخفيض حتى هو. هادو 18 سنيكرز كيديروا 4 €70. هنايا خديت عاود هاد الفلفله كما كان سبق لي وشاركت معكم في الجزء الاول، كنت ديجا خديت واحد الباك، ولانه كنستعملها بزاف قررت انني ناخذ وحده اخرى لانني كنستعملها في المملحات، في المسمن المعمر، يعني كنحتاجوا الفلفله خصوصا هذه هكا ديال الالوان يعني كتكون زوينه. خديت هاد لي بوم نوازيت، وخديت هاد الجلبانه، وخديت البواسون باني. وهادو هما المشتريات اللي بغيت نشارك معكم. والهدف من هذا الفيديو كما سبق لي وقلت في بداية الفيديو انه يعني نوريكم انه يمكننا اننا نقوم بواحد يعني مصروف كبير ديال الشهر بواحد الميزانية اللي تكون صغيرة بالنسبة هنا للناس ديال فرنسا، لانه كما معروف يعني جميع الاثمنة يعني كتكون غالية، خصوصا انه كل مرة كيزيدوا في الاثمنة. ولهذا بغيت ننصحكم انكم تيليشارجيو لابليكاسيون، خصوصا انه يعني لاول مره غادي كوماندي في هاد لا نوفيل ابليكاسيون غادي تكون عنده 10 €، يعني هديه. الا شريتو 60 € غادي تخلصوا غير 50 €. ملي كديروا هذيك لابليكاسيون ديالهم وديروا فيها لا كوموند لا بروميير فوا غادي يعطيوها لكم هذيك 10 €. وكما هو معروف على كارفور يعني اول كوموند تفوتوها عندهم على كارفور درايف غادي يعطيوكم 10 €. وكيكونوا هادوك من تدخلوا للنيميرو ديال لا كارت كارفور غادي يبقاو يعطيوكم يعني تخفيضات، ولا زدتو عاد كاينين تما يعني 10% على الخضروات، 10% على الحوايج ديال لي بيبي، 10% على يعني كل غايون عليه 10 ديال المية، وكل غايون عنده يعني واحد النهار في السيمانه اللي كتكون فيه هذيك 10% ديال التخفيضات. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، ونضرب لكم موعد ان شاء الله على قناتي، والى اللقاء.